single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. صباح الخير. اليوم ميكساز. اليوم غادي نديرو اون ريسيت دو كيك او فروي كونفيي. هاد لا ريسيت كاينه في لاكلي ديال تيرموميكس اللي غادي نحتاجو ليها 150 غرام ديال لي فروي كونفيي فاريي، 100 غرام دو ريزان سيك، 3 cuillères à soupe de cointreau ou de rhum. انا غادي نعوضهم 3 cuillères à soupe de jus d'orange، 250 غرام de beurre coupé en morceaux، 200 غرام de sucre، 5 ديال البيضات، 50 غرام ديال الحليب، 500 غرام ديال لا فارين وشويه بور لو مول. انا غادي نستعمل واحد لو مول تاع السيليكون، الوغ سي با لا بين انني ندهنو، و دو ساشي ديال لا لوفور شيميك هما دايرين 11 غرام. حنا غادي نديرو جوج ديال لي ساشي. نبديو على بركه الله. غادي نعصرو الليمون ديالنا، وغادي نديرو واحد ليكيفالون ديال 3 كويير سوب هنا، وغادي نزيد انا حتى شويه لي غيزان سيك، وغادي نخليوهم يتماريناو بوندون 2 اور، ولا كاع نديروهم لافي ونخليهم بور لو لوندومان. دابا غادي نمشيو لا ريسيت. دابا راه عندنا في لاكلي غادي نمشيو لها دابا ديريكتومون، و اون فا سويفر لي انستركسيون ديال تيرموميكس. غادي نديرو منيو ريسيت، ما نمشيو با كاتيجوري باسكو انا عارفه كي سميتها، يعني انا عارفه لو نوم ديال لا ريسيت. غادي نديرو دو ا ا زد. غادي نمشيو لهاد لا بتيت فلاشات، وغادي نمشي للسي كيك. هي كيك او فروي كونفي، نطلع عليها. هو لو كيك on va faire démarrer. غادي يعطينا لا ليست دي زانغريديون، ها هي كامل. غادي نديرو سويفون، غادي نحلو لو بول صافي. هو غادي يقول لكم كاع شنو غادي ديرو. هاي ميتي لي فروي كونفي اي لي ريزان سيك دون ان ريسيبيون، اجوتي لو cointreau كيما قلت لكم قبيله، et laissez nacrer pendant 2 heures minimum ou la veille si c'est possible كيما قلنا قبيله. غادي نديرو سويفون، préchauffer le four à 180 degrés. غادي نشعلو لو فور ديالنا، نخليوه يسخن 180 degrés. غادي نديرو سويفون، beurrer et fariner légèrement. le moule à cake est réservé. انا قلت لكم عندي ان مول دو سيليكون، سي با لا بين انني ندهنو. نديرو سويفون 250 غرام دو بور كوبي اون مورسو. ها هو عطانا الميزان، خرجنا الميزان وقال لنا ديرو 250 غرام ديال الزبده. غادي نديرو سويفون 200 غرام دو سكر. غادي نزيدو 200 غرام دو سكر. غادي نديرو سويفون 5 œufs. دو بريفيرونس يكون البيض كبير، الا كان صغير ديروا 6.
غادي نديرو سويفون 50 غرام ديال الحليب. غادي نديرو سويفون. Insérer le couvercle et le gobelet doseur. On va insérer le couvercle et le gobelet doseur. Le suivant. 30 secondes, tournez le sélecteur de vitesse sur 5. Le bol d'Yanna, on dit le suivant. Racler les parois du bol à l'aide de la spatule. On va racler les parois. Suivant. Insérer le couvercle et le gobelet doseur. Suivant. Tournez le sélecteur de vitesse sur 5, 20 secondes. C'est bon, le mélange ديالنا تخلط. Voilà, تشوفوا. غادي نحطوا le bol, نديرو suivant. 500 g de farine. غادي نزيدو 500 g de farine. Suivant. La levure. Suivant. On va insérer le couvercle et le gobelet doseur. Suivant. On va enlever le gobelet. On dirait place de la spatule. Insérer la spatule. Voilà. Suivant. 1 minute. Tournez le sélecteur de vitesse sur 6. Le mélange de le cake. On tire le commande. غادي نردو le bol et on va faire suivant. Ajouter le fruit confit et les raisins secs et l'alcool de nacration. حنايا ما درناش الكول, درنا le jus d'orange. غادي نزيدو le jus d'orange. وعندي une petite astuce pour les fruits secs et les raisins secs. غادي ندير فيهم شويه ديال الفرينه وغادي بحال نلبسهم بالفرينه وغادي نغربلهم عاد نزيدهم مع لو كيك. ها هما لي فروي ديالنا. من بعد ما دازت جوج ديال السوايع غادي نصفيوهم هكذا. نزيدو الريزان سيك. خليهم يستقطروا مزيان. هذاك لو جو دورانج غادي نزيدوه مع لا باط et
et les fruits secs et les raisins secs. غادي نزيد لهم شويه ديال الفرينه وغادي نخلطهم وغادي نغربلهم عاد نزيدهم. هذه une petite astuce اللي زدتها انا باش لي فروي سيك ما يهودوش كاملين. لي فروي سيك ولا ريزان سيك ما يهودوش لتحت في الكيك. صافي نديرهم هكذا نحبسو كلشي هنا لا فارين. نزيدو الجو دورانج et les fruits secs. Et on va faire suivant. Insérer le couvercle et le gobelet doseur. Suivant. Tournez le sélecteur de vitesse sur 3, 30 secondes. Très bien. Le mélange ديالنا وجد. نزيدو له وجد. نزيدو له شويه هكا بالسباتول. صافي لو ميلونج وجد غادي نفرغوه في لو مول ديالنا. تقولوا لي سيها عمرتي لو مول. انا نبغيه يجي عالي ومن فوق يجي هكا مقبب. قلت لك فوز الي فوغ لو ريزولتا ان شاء الله. ندخلو دابا يطيب على درجه حراره 180 بور اون كارونتين دو مينوت. ها هو الكيك ديالي يلاه خرجناه من الفران. هانتوما